الرحمن الرحيم. إذا سنتمم تصحيح الدرس. إذا آخر صفحة في هذا الدرس اللي هي صفحة 41 ديال الأعداد الكسرية، الجمع. غنشوفوا الجمع، الطرح، الضرب والقسمة. آداب التعلم: على المتعلم أن يحسب مجموع وفرق أعداد كسرية أو أعداد صحيحة طبيعية أو أعداد عشرية، ثم يحسب جداء عددين كسريين أو عدد كسري وعدد صحيح أو عشري، ثم يحسب خارج قسمة عدد كسري على عدد كسري أو عدد صحيح أو عشري. Les fractions, on va voir l'addition, l'opération de l'addition, la soustraction, la multiplication et la division. Objectif d'apprentissage: calculer la somme et la différence des fractions ou des nombres entiers ou des décimaux. Calculer le produit de deux fractions ou d'une fraction et un entier ou un décimal. Calculer la quotient d'une fraction par une fraction et un nombre naturel ou décimal. نشوفوا السؤال الأول. السؤال الأول وهو عبارة عن مسألة تقول: يتكون القسم السادس من 30 تلميذا، حصل ثلثين من التلاميذ على المعدل أي 5 وما يزيد، والربع التلاميذ الحاصلين على المعدل يفوق معدلهم 8. أما التلاميذ غير الحاصلين على المعدل فاثنان على 5 منهم حصلوا على معدل يقل عن 4. أحسب وأستعمل المعطيات المحصل عليها في إنشاء جدول يبين نتائج القسمة. إذا أول شيء يجب أن نستخرج المعطيات. يتكون قسم السادس من 30 تلميذ. إذا عندنا في واحد القسم 30 تلميذ، ثلثين من هاد التلاميذ حصلوا على المعدل أي 5 وما يزيد، 5 6 7 8 9 إلى آخره. من هاد الثلثين كاين الربع ديال التلاميذ الحاصلين على المعدل يفوق معدلهم 8. الربع في هاد الثلثين هادو عندهم فوق 8، معدل فوق 8 أي 8 فاصلة وما فوق. أما التلاميذ غير الحاصلين على المعدل فاثنان على 5، 2 على 5 من التلاميذ هادو ما عندهمش معدل، بمعنى عندهم 4.99 ولتحت. منهم حصلوا على معدل يقل عن 4. إذا أما التلاميذ غير الحاصلين على المعدل فاثنان على 5 منهم، 2 على 5 من هاد التلاميذ اللي ما عندهمش معدل فيهم 2 على 5 عندهم 4 معدل، عندهم أقل من 4 أي 3.99 إلى 0. إذا لاحظنا، إذا عندنا 30 تلميذ، 20 فيهم ثلثين فيهم حصلوا على المعدل، واثنان على 5 ما حصلوش على المعدل. هادوك اللي حصلوا على المعدل فيهم واحد الربع عندهم 8 والفوق، وهادوك اللي ما حصلوش على المعدل فيهم واحد 2 على 5 عندهم معدل ديال تحت من 4. أحسب وأستعمل المعطيات المحصل عليها في إنشاء جدول يبين نتائج القسم. إذا غنشوفوا التلاميذ اللي عندهم معدل، التلاميذ اللي عندهم المعدل قال لك الثلثين. إذا غنضربوا 30 في 2 على 3، 30 في 2 على 3 تساوي 2 في 30 تساوي 60، قسمة 3 تساوي 20. إذا 20 تلميذ عندهم معدل. هاد 20 تلميذ اللي عندهم المعدل عندنا فيهم الربع جابوا 8 والفوق. إذا غنشدو هاد 20 ونضربوها في 1 على 4. إذا 20 في 1 تساوي 20، قسمة 4 تساوي 5. إذا 5 تلاميذ عندهم فوق 8 فاصلة والفوق 8.9 إلى آخره. لحساب عدد التلاميذ غير الحاصلين على المعدل نحسب. إذا شحال من تلميذ ما عندوش معدل؟ إذا 20 عندهم معدل من 30. إذا غنديرو 20 من 30 الباقي 10. 10 تلاميذ ما عندهمش معدل. فهاد 10 اللي ما عندهمش معدل كاين 2 على 5 عندهم قل من 4. إذا غنشدو هاد 10 ونضربوها في 2 على 5 تساوي 10 في 2 20، قسمة 5 تساوي 4. إذا 4 التلاميذ هما اللي عندهم قل من 4، عندهم 3.99 حتى 0. ثم غادي نشوفوا
هاد المعطيات هذه غنديروها في الجدول، احسب واستعمل المعطيات المحصل عليها في انشاء جدول يبين النتائج. اذا الجدول غنقسموه لجوج، عندنا تلاميذ الحاصلون على المعدل فيهم جوج فئات، وعندنا غير الحاصلين على المعدل فيهم جوج فئات. اللي حاصلين على المعدل على اكبر معدل من 8 عندنا 5 كما وجدنا، هي 5. التلاميذ الذين يفوق معدلهم 8. التلاميذ اللي عندهم معدل بين 5 و 8 عندنا 5 من 20 شحال غيبقى عندنا 20. اذا 20 تلميذ حاصلين على المعدل وغير حاصلين على المعدل 10. ثم هادو ال10 اللي غير حاصلين على المعدل فيهم 4 ديال التلاميذ اللي عندهم قل من 4، والباقي 6 غيكون عندهم 4 إلى 4.99. إذا ننتقل الآن إلى السؤال الموالي. السؤال الموالي الذي يقول: ارسم الشكل على دفتري، ألون بالأصفر 3 على 4 المستطيل، ثم ألون بالأزرق 3 على 5 المستطيل. ما هو العدد الكسري الذي يمثله الجزء الملون بالأزرق والجزء الملون بالأصفر؟ الملون بالأزرق اللي هو غادي نلونو هو 3 على 5، ها هما. إذا حسبت عزلت 3 ديال المربعات، ها هما 3 ديال المستطيلات صغار، 1 2 3 4 5، لونت 3، قال لك 3 على 5. ثم بالأصفر قال لك لون 3 على 4. غادي نمشي للأصفر نحسب 4 ونلون فيهم 3، 1 2 3 على 4. شحال ولا عندنا من مستطيل أصغر غير ملون؟ عندنا 3 و 3 6. 6 على شحال؟ 6 على عندنا هنا 20 مستطيل الأصغر. السؤال: ما هو الكسر الذي يمثل الجزء الملون بالأزرق والأصفر معا؟ إذا الكسر اللي كيمثل الجزء الملون بالأصفر والأزرق قلنا هو 6 على 20. أكتب المتساوية 6 على 20 هنا. إذا 3 في 3 تساوي 6، 5 في 4 تساوي 20. إذا 6 على 20 لاحظتوا هي هذه 3 في 3 على 20، أي 6 على 20. ننتقل إلى السؤال الموالي. السؤال الموالي رقم 3 يقول، وهو سؤال باللغة الفرنسية: Un champ rectangulaire mesure 15 mètres plus un demi-mètre de longueur et 9 mètres plus 3/4 mètres de largeur. Une clôture est construite tout autour. Quelle est la longueur de la clôture? Chaque mètre de la clôture coûte 75 dirhams. Quel est le prix total de la clôture? إذا عندنا هنا كما تلاحظون عندنا مسألة باللغة الفرنسية، c'est une situation problème en français, qui dit un champ rectangulaire mesure 15 plus un demi-mètre de longueur. عندنا حقل مستطيل الشكل قياسه 15 متر زائد نص متر في الطول، et 9 متر plus 3/4 متر de largeur، و9 متر زائد 3/4 متر في العرض. Une clôture est construite autour de lui. Donc درنا واحد الحاجز أو سياج حوله. Quelle est la longueur de la clôture؟ ما هو طول هذا الحاجز؟ شحال غيكون طول ديال هذا الحاجز؟ غنحسبوا الطول ديال هذا الحاجز اللي غندورو به، هذا السياج ولا هذا الحائط اللي غندورو به، سي اون سورت دو كلوتور اللي غندورو به هذا المستطيل، هذا الريكتونغل. ثم إذا كان شاك متر دو كلوتور كوت 75، كل متر ديال هاد الحاجز اللي غندورو به أو هاد السياج أو اللي غندورو به هاد المستطيل، هاد الحقل المستطيل الشكل، كل متر منه كيساوي 75 درهم. إذا إلا كان مثلا سلك غنديرو ندورو سلك على هاد المستطيل، فكل متر كيساوي 75 درهم. قال لك ما هو ثمن السياج بأكمله؟ ما هو ثمن السياج بأكمله؟ إذا إلا بغينا نجاوب على السؤال خاصنا نعرفو بعدا شحال الطول، شحال من متر غادي خاصنا ديال السياج باش نحيطو هذا الحقل المستطيل الشكل. وهذا يرجع إلى حساب الطول، حساب محيط هذا المستطيل، الحقل المستطيل، وحساب مستطيل يقول alors là le calcul du périmètre du rectangle est égal à longueur plus largeur fois 2. الطول زائد العرض في 2 هو محيط المستطيل. إذا هذه هي الطريقة اللي غادي نديرو، غادي نحسبو الطول زائد العرض اللي هو محيط
المستطيل نضربه في 2. إذا حنا أول حاجة غنديرو غنحسبو فقط نصف المحيط. نصف المحيط يساوي ماذا؟ غادي نجمعو 15 متر زائد 1 على 2 متر بين قوسين زائد 9 متر زائد 3 على 4 متر. إذا غنحسبو فقط نصف المحيط. إذا عندنا 15 متر زائد نص متر زائد 9 متر زائد 3 4 متر تساوي. إذا غنجمعو الأعداد الصحيحة الطبيعية أو الأعداد الطبيعية الصحيحة 15 متر زائد 9 متر زائد ثم نجمعو الأعداد الكسرية 1 متر زائد 3 على 4 متر. إذا بالنسبة ل 15 متر زائد 9 متر عطاتنا 24 متر زائد. إذا نوحد المقام. توحيد المقام سننتقل من الأصغر إلى الأكبر بمعنى المقام الموحد سيكون هو 4. لذلك سنضرب 2 في 2 للحصول على 4. إذا ضربنا 2 في 2 يجب أن نضرب 1 كذلك في 2 فيصبح عندنا 1 في 2 على 2 في 2 متر زائد 3 على 4 متر تساوي 24 متر زائد 2 في 2 تساوي 2 2 في 1 تساوي 2 2 في 2 تساوي 4. إذا 2 على 4 متر زائد 3 على 4 متر. إذا وحدنا المقام. يسهل علينا الآن جمع 2 و3 وجمع 2 و3 يساوي 5 على 4 زائد 24 متر تساوي. إذا يجب أن نوحد المقام كذلك هنا. 24 فهي عدد صحيح طبيعي يمكن تحويله إلى عدد كسري خاص فيصبح 24 على 1 متر زائد 5 على 4 متر تساوي. إذا عندنا خصنا نوحدوا المقام. المقام الموحد هو 4. سننتقل من الأصغر إلى الأكبر. إذا غنضربوا 24 في 4 حيت غنضربوا 1 في 4 باش نلقاو مقام موحد اللي غيكون هو 4 و5 على 4. إذا 24 في 4 تساوي 96. 1 في 4 على 4 متر زائد 5 على 4 متر. المقام موحد. إذا غيكون المقام موحد هو 4. سنجمع الآن المحيط الأول البسط الأول مع البسط الثاني 96 متر زائد 5 متر تساوي 101 متر على 4. وإذا قسمنا 101 متر على 4 سنحصل على العدد 25.25 متر. إذا احنا حسبنا فقط نصف المحيط. حسبنا فقط نصف المحيط. لحساب المحيط يجب ضرب نصف المحيط في 2. إذا 25 حسبنا غير الطول والعرض. الطول والعرض هو اللي حسبنا عطانا 25.25 متر. إذا حنا إلا بغينا نحسبوا المتر خاصنا نشدوا الطول زائد العرض في 2. إذا غنضربوا الطول زائد العرض في 2 غتعطينا 50.50 متر. وإذا كان متر واحد من هذا السياج يساوي 75 درهم فثمن السياج بأكمله هو 75 درهم في المحيط اللي هو 50.50 متر عطاتنا 3787.5 درهم. إذا هاد العمليات غادي نديرهم في الحل العمليات. إذا أولا غنحسب محيط هذا السياج ألف نصف محيط باء المحيط أو نكتب محيط مباشرة أنت واللي بغيتي. يعني إلا درت العملية من هنا من العمليات من هنا حتى لهنا غندير نصف حساب نصف محيط. ملي غندير هذه العملية باش ندير هذه العملية غندير حساب المحيط ثم هنا غندير ثمن سياج هذا الحقل المستطيل وندير العملية ديال 50.50 متر في 75 درهم تساوي 3787 درهم فاصلة 5. وننتقل الآن إلى السؤال على ما أظن. نعم السؤال الأخير. Donc c'est une situation aussi en français. Hind a dépensé 3/8 de son argent de poche, il lui reste 100 dirhams. Quelle somme d'argent Hind a-t-elle dépensé? Quelle somme d'argent avait-elle au début? Donc ici on a une représentation de dépenses de Hind. Alors il a dépensé 3/8 et ça c'est le reste le reste d'argent le reste que l'argent pour Hind. Donc Hind a dépensé 3/8 de son argent de poche. Il lui reste 100 dirhams. Donc quelle somme Hind a-t-elle dépensé? Quelle somme d'argent avait-elle au début? Donc si on revient aux représentations ici, alors on a divisé ce petit tableau en
8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Donc, Hind a dépensé 3 huitièmes. 3 huitièmes de son argent. Donc, voilà, la couleur orange, c'est pour les dépenses d'argent. Et la couleur verte, c'est pour le reste d'argent. Alors, il lui reste combien? Il lui reste 100. Alors, quelle somme d'argent Hind a-t-elle dépensé? Donc, pour trouver la somme dépensée, qu'est-ce qu'on va faire? On va chercher ici. On va diviser 100 par 5. 100 divisé par 5. 1, 2, 3, 4, 5. Donc, 100 divisé par 5, ça donne 20 dirhams. Donc, ici 20 dirhams, ici 20 dirhams, ici 20 dirhams, ici 20 dirhams, ici 20 dirhams. Et par conséquent, ici 20 dirhams, et ici 20 dirhams, et ici 20 dirhams. Donc, la somme de ce qu'elle a dépensé, donc c'est 60 dirhams. Il a dépensé 60 dirhams et il lui reste 100 dirhams. Donc, il a dépensé ici, non pas 15 dirhams, il a dépensé combien? 60 dirhams et ici 60 dirhams. Donc, qu'est-ce qu'il avait? Il avait au début 160 dirhams. Donc, vous devez corriger ici. Ici, c'est 60 dirhams et ici, c'est 60 dirhams. Alors, بالعربية هند صرفت 8 من نقودها وبقي عندها 100 درهم. ما هو المبلغ الذي صرفته هند وما هو المبلغ الذي كانت تمتلكه هند؟ لو لاحظنا هذا الرسم فقد أخذنا هذا الرسم وقسمناه إلى 8 على 8 كما تلاحظون 1 2 3 4 5 6 7 8 ف3 على 8 هي ما صرفته هند و5 على 8 هو ما بقي عند هند والباقي عند هند هو الذي سنجد بمعيته ما صرفت هند بمعنى الباقي عندها 100 غادي نقسموا 100 على كم؟ على 5 أجزاء فنحصل على 20 وبما أن هذه الأجزاء متساوية فهنا كذلك سنضع كل جزء عنده 20 سنضع هنا 20 وهنا 20 وهنا 20 بمعنى صرفت 20 3 مرات أي 20 في 3 تساوي 60 هو المبلغ الذي صرفته زينب. إلى ديبونسي on a dit 60 alors il faut corriger خاصنا نصحو هنا ماشي 15 فهنا غنديرو 60 وهنا المبلغ اللي كان عندها هو 100 زائد 60 فتساوي 160 وشكرا على تصحيح الأخطاء إذا كانت هناك أخطاء ويمكن إرسالها في الملاحظات من فضلكم وشكرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلى الدرس القادم إن شاء الله بحول الله والسلام.